عن إرساء مرصد معلومات سوق الشغل للسيدات والسادة النواب المحترمين من فريق العدالة والتنمية. فليتفضل أحد النواب المحترمين. تفضلوا السيدة النائبة. شكرا. السيد الوزير، ضمانا لتكافؤ الفرص أمام كافة المواطنات والمواطنين، نسائلكم عن الإجراءات التي ستتخذونها لإخراج مرصد لمعلومات ومعطيات سوق الشغل لحيز الوجود، وشكرا. شكرا السيدة النائبة. السيد الوزير تفضلوا. شكرا السيدة الرئيسة. السيدة النائبة المحترمة، موضوع المرصد الوطني لسوق الشغل بالمناسبة هذه بنية تشتغل على الإحصاء داخل الوزارة، هي متواجدة منذ سنة 2014 وتشتغل على محاور واضحة. مؤكد أن المعلومة في سوق الشغل هي أساسية وهي مهمة جدا، متعلقة يعني تتقدم خدمة ليس فقط للمشتغلين ولكن أيضا للمشغلين أساسا. فالمرصد الوطني لسوق الشغل يشتغل على جمع المعلومات التي تميز آليات اشتغال سوق الشغل على الصعيد الوطني والجهوي، ثم القطاعي ومعالجتها ونشرها، ثم إعداد دراسات موضوعاتية واستشرافية لرصد توقعات طلبات وعروض الشغل على المدى القريب والمتوسط والبعيد، ثم إنجاز دراسات تقييمية لرصد تأثير التدابير والإجراءات المتخذة لإنعاش التشغيل. ومن هذا المنطلق تعمل مديرية المرصد الوطني لسوق الشغل على إنجاز مجموعة من المهام تتمحور أساسا حول تطوير النظام الإحصائي لسوق الشغل وإغناء الإطار التحليلي لسوق الشغل وتقييم البرامج النشطة للتشغيل. وبالمناسبة هناك اليوم اشتغال على تطوير الأداء ديال المرصد الوطني من خلال الاشتغال على مستويات عدة. كنشتغلوا على وكالة التحدي الألفية من أجل توسيع ديال المجال ديال الاشتغال ديالو اللي يشمل البحث الدائم الميداني الدائم لدى المقاولات الذي سيمكن من ملء الخصائص الحاصل في المعطيات حول الطلب عن الشغل. هذا غتكون دراسات استباقيه ومعطيات استباقيه غتخلي ان السياسات المتخذه في المجال ديال التشغيل تكون عندها فعاليه اكبر. ثم ايضا على المجال ديال التطوير ووضع منصه رقميه لجمع ونشر معلومات حول سوق الشغل والاعتماد على البيانات الضخمه، بالاضافه طبعا الى ان هناك اليوم تصور كنشتغلوا عليه من اجل ايجاد بنيات جهويه التي ستتواجد بالقرب من المقاولات على مستوى الجهات. شكرا لكم. شكرا السيد الوزير. الكلمه الان للتعقيب احد نواب فريق العداله والتنميه. تفضلوا سيد النائب. شكرا السيده الرئيسه. السيد الوزير المحترم، احداث المرصد الوطني للتشغيل والمهارات كان من اجل المساهمه في اعداد الاستراتيجيات والسياسات والبرامج في مجال التشغيل، وكذلك لمتابعه ادماج طالبي الشغل وخريجي منظومه التعليم والتكوين في الحياه النشطه، وتحديد الحاجيات من المهارات والكفاءات على المستوى الوطني. من مهامه أيضا القيام بالتحاليل والبحوث كما قلتم السيد الوزير، والتعرف على توجهات سوق الشغل خاصة في علاقتها مع تطور الاستثمار والإنتاج. الهدف الرئيسي من هذا المرصد هو توفير رؤية أوضح وأشمل حول سوق الشغل ودعم ترشيد اتخاذ القرار من طرف السلطات العمومية والشركاء الاجتماعيين والمهنيين في مجال سياسات التشغيل والتكوين وتنظيم سوق الشغل. من أجل تحقيق كل هذا يجب على المرصد السيد الوزير أن يعمل على إعداد المؤشرات والكشوف والنشريات الدورية في مجال التشغيل، والعمل على توزيع ونشر هذه المعطيات والدراسات والتحاليل المنجزة من أجل وضعها رهن إشارة مختلف المستعملين، وكذلك تطوير التعاون والشراكة في مجال رصد وتحليل سوق الشغل والمهارات مع الهياكل والمؤسسات المعنية على الصعيد الوطني والدولي. السيد الوزير، تكوينات داخل المؤسسات العليا والجامعات أصبحت عاجزة عن مسايرة متطلبات سوق الشغل، بل أصبحت تنتج أفواجا من العاطلين باتت الحكومة عاجزة أمامهم عن توفير فرص الشغل. اليوم بلادنا كتعرف واحد النمو ملحوظ في شتى القطاعات، وذلك من خلال الاستثمارات التي خصصتها قوانين المالية، أو من حيث حتى كم الاستثمارات الأجنبية الوافدة على البلاد. هذا يتطلب اعتماد مقاربة جديدة تقوم على إرساء وتنويع العرض البيداغوجي الجامعي وتجاوز المسالك التقليدية وإحداث مسالك جديدة للتكوين في المجالات الواعدة من خلال إنجاز دراسات. شكرا لكم السيد نائب محترم، انتهى الوقت. شكرا لكم. لا تعقيب. السيد الوزير.
السيدات والساده النواب، غير الموضوع ديال السؤال يتعلق بالمرصد الوطني لسوق الشغل. هذا المرصد اللي هي بنيه احصائيات تشتغل على الاحصائيات ديال سوق الشغل من اجل توضيح الصوره، وحتى بالنسبه للسياسات كما قلت اللي كتوجه في هذا المجال تكون عندها فاعليه اكبر. بالنسبه للموضوع ديال الشباب ديال الاسفي والعارضه، انا ما طلعتش على العارضه، ما عرفتش لمن وجهوا هاد الشباب العارضه. احنا مستعدين الا كانت شي مبادرات من عند الشباب نتفاعلوا معها بشكل ايجابي، ما عندنا حتى مشكل، سواء في المؤسسه ديال الأولمبيك او لا من خلال مجموعه ديال البرامج التي نشتغل عليها، ما عندنا حتى مشكل. ولكن راه كاينه، انا كنظن ان هذا السؤال جاي يعني جاي واحد شويه. شكرا.